نفس الشيء بالنسبة لجميع المباريات. لا توجد أهداف كثيرة منذ بداية هذه المنافسة، اللهم مباراة الجزائر والهدفين الأولين في المباراة الافتتاحية، والبارحة أيضا ضد المنتخب الجزائري 3 أهداف، اليوم أيضا في هذا الشوط الأول هدف فقط. نتكلموا أمين على الحس التهديفي في هذه البطولة، فيه أهداف لكن ما فيش عدد كبير من الأهداف، يعني ما فيش ما عدا قلت المباراتين اللي ذكرتها. لا، ما فيش أهداف كثيرة، لكن كان فيه فرص كثيرة. ربما الحس التهديفي هو اللي راه ناقص في هذه الدورة. لكن لو نشوفوا كذلك المقابلة ربما تاع المنتخب السنغالي ضد المنتخب الوطني، المقابلة الوحيدة اللي كان فيها 3 أهداف. لهذا أنا بالنسبة لي المستوى راه عالي من جانب الدفاع، لأن فيه مقابلات جميلة دفاعيا، ومن جانب الهجوم فيه فرص كثيرة. لكن هذا دائما في الدور المجموعات يكون فيه ربما الحذر من كلا المنتخبات اللي راهي الآن تشارك. شفنا عدة مقابلات، شفنا مقابلة الصومال ضد المنتخب البارحة الكونغو. كما قلت في الكواليس ربما هي المباراة الوحيدة اللي سجل فيها الفريقان. سجل فيها الفريقين، لكن هذه المقابلة لم تنتهي الآن. لكن منتخب مباراة الصومال ضد الكونغو، لما تشوف منتخب الصومالي يلعب تلك الخطة 4-5-1، هنا ما يكونش فيه أهداف كثيرة، لأن كاين منتخبات اللي تلعب البلوك با، وكاين المنتخبات اللي تلعب البلوك ميديوم. لهذا تقليص من التهديف وكذلك نقص الحس التهديفي. طيب ابراهيم زافور، نسبة الاستحواذ في هذه المباراة 61% لمنتخب نيجيريا. لا نظن يعني المنتخب النيجيري في كل حتى المباراة يعني الأخيرة سيطر على المباراة باستحواذ 53%. اليوم راهو في 61%، 13 تسديدة. المباراة الأخيرة يعني كانت 16 تسديدة في كل المباراة، لكن اليوم في الشوط الأول يعني الشوط الأول 13 تسديدة، لكن تبقى انه الا تسديده اللي كانت في الاطار. اما كل تسديدات يعني كانت فيها تصديات، تلقى هدف يعني بالعكس، يعني نقدروا نقولوا في وقت مبكر جدا، في وقت مبكر. يعني المدافع بالخطا قدر انه يسجل ضد مرمى، لكن لو ناخذ يعني الحوصله في الشوط الاول نقدر نقول انه المنتخب النيجيري سيطر يعني طول وعرض في الشوط الاول. نسبه الاستحواذ كيف نفسرها سيد مزيان يغيل؟ والله في كرة القدم الاستحواذ في بعض الأحيان مفيد، لأن لما تستحوذ كثير على الكرة أن عندك فريق يتحكم في الكرة وعنده منهج اللعب، ولكن ماهوش حاجة اللي تسمح لك أو تؤكد لك أن يعني أنت قوة الفريق أو مستوى الفريق أو تعطيك الفوز. لا نظن أن راجعة أكثر إلى إمكانيات اللاعبين من الناحية الفردية ومن الناحية الجماعية. لما يكون تحكم في الكرة من ناحية التقنيات، اللاعبين عندهم إمكانيات فردية كبيرة، ومن الناحية الجماعية عندهم يعني منهج جماعي للعب. أكيد أن ما يضيعوش كثير الكرة، ولكن هذا ما يعنيش أنك دائما تفوز لما تستحوذ على الكرة، ولكن تعطي نظرة على قوة إمكانيات الفريق. طيب، هل نشرح على أنه نسبة الاستحواذ هي فلسفة المدرب، يعني نتكلم على الخطة التكتيكية، أم أنه اللاعبين يعني مندمجين منذ فترة طويلة؟ كيف نفسر ذلك؟ لا، لما تستحوذ على الكرة أن تبادر، لأن أولا قبل ما تتحصل على الكرة لازم تسترجعها. إذن الخصم ما عندوش كثير الكرة. لماذا؟ لأن الفريق اللي يستحوذ على الكرة ياخذ الكرة من الخصم وتبقى دائما عنده. يعني الفريق الخصم كما شفنا في الشوط الأول، عندنا فريق النيجيري دائما لما تكون الكرة عند الفريق الخصم يسترجع الكرة بسرعة بالفعل، ويبادر ويحاول، حتى ولو أن التقى هدف مبكر، وهذا جاء على يعني غلط دفاعي، لأن التغطية كانت بعيدة كثير يعني على المدافع الأيسر. لما كان 1 ضد 1، أوكبوجي اللي تسبب في الهدف،
ما انتقلش وراح قدام المدافع الايسر، لازم يغطي المساحه، لازم المساحه بينه وبين المدافع الايسر تكون قصيره جدا، فهو خلى مساحه طويله، والفارق اللاعب الخصم يعني دار توزيعه وقبوجي براسو يعني لا ديفي الكره وسجل الهدف. هذا لان من ناحيه الدفاع، من الوقفه الدفاعيه لاوغبوجي كانت غلط، كانت في خلل. اما بالنسبه للكرات اللي والفرص الفريق النيجيري، يعني يخلق فرص متعدده، ما لحقش ربما يسجل لان لما ما تسجل ما عندكش الفعاليه، عندها التفسير تاعها. لما ما تسجلش لان انت في عندك الالات التنفيذيه مش متوفره فيك. وشن هي؟ عندك الوقفه، عندك كيفاش راح تلمس الكره. من بعض الاحيان مع تجيب سرعه تلمس الكره بالرجل، ولكن في منطقة غير مناسبة اللي تسمح لك باش تضرب الكرة في المرمى. يعني لما تتوفر كل هذه الآلات سوف يكون الفعالية تكون حاضرة. إذا هذا الشبهة حتى نعم المصطلح نعم هذا عدم الفعالية للفريق النيجيري يعني راجع شويه الى سن اللاعبين، لان حتى ولو انهم بامكانيات بدنيه والقوه موجوده عندهم معتبره، ولكن من الناحيه الفنيه مازال ربما التكوين تاعهم مش متكامل 100%. طيب امين، قبل ما نعود لك ايضا بسؤال حول طريقه اللعب، يعني الحمد لله في افريقيا الان ما عدناش نشوفوا كرات طويله مثل ما كنا نشوفوها منذ سنوات، وهذا عنده تفسير. خليني نتوقف عند خبير التحكيم سيد محمد زكريني، أهم النقاط اللي سجلتها في هذا الشوط الأول. يعني بكل صراحة مباراة تحكيم في المستوى بدون أخطاء تحكيمية للفريقين. شفنا إنذار واحد في الدقيقة 41 للاعب نيجيريا رقم 6 للاعب الخطير. ما عدا هذه قريب من كل اللقطات لياقة بدنية جيدة، ولا احتجاج واحد من طرف اللاعبين. يعني بكل صراحة المساعدين في المستوى، المساعدة الأولى شفنا واحد التسلل وين شفنا رجوع من التسلل كان في المستوى صحيح. كانت الحالة التحكيمية كانت صحيحة وكان قرارها صحيح. شوط أول بدون أخطاء تحكيمية وبدون أي خطأ تحكيمي. طيب إذن التحكيم لحد الآن من دون أخطاء بارزة في هذه المسابقة إلى غاية مباراة اليوم. لا يعني بكل صراحة لما نقول الأخطاء يعني الكارثية أو الأخطاء التي تؤثر على نتيجة المباراة، في هذه لا وجود لأي خطأ تحكيمي مؤثر. أمين، كيف نفسر الطريقة التي أصبح يلعب بها شبان إفريقيا؟ يعني منذ سنوات كنا نشتكي يا سيد مزياني غيل أنه إفريقيا تركز على الجانب البدني وعلى الكرات الطويلة، الآن ما فيش هذا النوع. لا يوسف، شفنا تنوع تكتيكي في كاع المنتخبات الإفريقية. لما تشوف المالي انضباط تكتيكي، السنغال، اليوم المنتخب النيجيري نفس الصورة تاع المقابلة الأولى لما تهاجم بالثلاثي عبد الله وويليامز ودانيال. شوفوا الاعتماد على الجهة اليمنى أكثر، دخول عبد الله لإعطاء لوالي رقم 2 دائما أعطيها المساحة للتوزيع. يعني انضباط تكتيكي، كأننا نرى لاعبين ماشي من السن أقل من 17 سنة. أنا بالنسبة لي هذه الدورة شفنا أشياء إيجابية كثيرة من جانب التكتيك، من جانب الخطط التكتيكية. لما تشوف المنتخب الصومالي يلعب بخطة 4-5-1 وهو فائز، يعني هنا تحس بأن البلوك، تحس بأن الكتلة منخفضة، لاعبين نضجوا تكتيكيا. حتى المنتخب النيجيري اليوم شفنا تكتيك جيد. على كل قبل الشوط الثاني كنا تكلمنا ربما على نقطة هامة سيد مزياني غيل، وهي على طريقة تغير الأداء الإفريقي. احنا نتكلم الآن على أقل من 17 سنة، وشاهدنا أيضا في الشان الأخيرة تغيرت طريقة أو فلسفة اللعب في إفريقيا من الكرات الطويلة والاعتماد على الجانب البدني إلى طريقة ممتازة ورائعة، وتخلينا نتابعوا أشياء جميلة جدا ممتعة من ناحية التنافس التكتيكي
والكرة يعني لو نشاهدوا جميع المباريات خروج على الأطراف، فيه تنويع في اللعب، كيف يمكن أن نفسر ذلك؟ أصبحت كرة عالمية يعني وهذا بفضل التكوين والنظرة الجديدة ربما في إفريقيا. أكيد أنها فيها نظرة جديدة في أغلبية البلدان، وكذلك مع تطور إمكانيات البلدان لتوفير مراكز التكوين، لتوفير إمكانية للمكونين، يعني تكوين المكونين بمنهج عالمي، وتوفر كذلك الآلات المادية والبشرية والبرامج العالمية التي تطبق في هذه المراكز التكوين، تجعل أن الكرة الإفريقية لأن فيه مواهب، فيه إمكانيات، فيه شبان، إذا المادة الخام موجودة. كان ينقص فقط ربما إمكانيات اللي تبرهن هذا وتبين هذه الفعاليات اللي كاين في إفريقيا. الآن نظن في بعض البلدان موجودة وراهي تعطي ثمار تاعها، مثل السنغال، مثل نيجيريا، مثل الجزائر الآن. يعني حتى ولو أن فيه كلام في بعض النقائص عندنا احنا، لو تتوفر الإمكانيات راح يعني المستوى راح يتغير على من السنوات المقبلة. ولكن حاليا احنا كذلك نحتاج إلى ربما نظرة خاصة. عندنا كل شيء بما يخص المنافسة، ولكن تنقصنا آلات وأداة التكوين والتدريب لهذه الفئات الشبانية. طيب، هذا الكلام ربما نشرحوه ونفسروه بالمعطيات اللي لدينا في هذه المباراة. إبراهيم، خليني ب 27 تسديدة بالنسبة لنيجيريا، خليني ب 64% من الاستحواذ. لو نفسر 407 تمريرة في المباراة، كيف نقرأ هذه المعطية يعني صح التعبير، من خلال أنه نيجيريا استحوذت على المباراة حتى إذا خسرت في النهاية؟ وإحنا تكلمنا على أنه أيضا فيه فلسفة جديدة، ليس من يستحوذ على الكرة هو الذي يفوز في النهاية. إلا أنه كيف نفسر هذه 407؟ هل هي في المتوسط؟ هل هي في مستوى عالي؟ أم أنه مستوى ضعيف 407 تمريرة فيما بينهم؟ يعني بالنسبة للنسبة المئوية وعدد التمريرات ودقة يعني التمريرات هي 72 يعني بالمئة من 407. نظن يعني نسبة عالية، عدد لا بأس به، لكن يبقى أنه استحواذ سلبي في هذا المباراة بالنسبة للنيجيريين. وين من 27 تسديدة إلا 4 في الإطار، نظن شيء قليل كثير، لأنه 27 يعني عدد كبير بالنسبة للتسديدات، لكن 4 فقط يعني اللي كانت في الإطار. نظن هذا يعكس سلبية مباراة المنتخب النيجيري اليوم ويعني والهزيمة. طيب، نيجيريا ستلعب حظوظها في التأهل في المباراة الثالثة، ربما نفس السيناريو تاع المنتخب الوطني، لأن كلاهما راح يكون عنده مقابلة أخيرة.